عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالي. اليوم ان شاء الله غادي نوري لكم كيفاش ديروا لو كالكول ديال لي pourcentage, la facturation avec le montant hors taxe, TTC, la TVA, les remises avec Excel. دونك هنايا عندي دي زيكزارسيس. ليكزارسيس الاول سميتو فاكتور واحد، وهنايا عندي ان طابلو ديجا درتو فيه لو موا، لو شيفر دافير اور تاكس، تي في 20% اي لو دي تي سي. كنجي لهنايا لو موا كنكتب جانفي، من بعد كنجيب لو كورسور هنايا تيبان ليا هاد لو سينيو بلس وكندير اون سويت لوجيك تاع ديسمبر. فوالا. بالنسبه لو شيفر دافير غادي ندير هنايا لو فورما نومبر، كنسيليكسيوني هنايا كنجي فورما دو سيلول وكندير نومبر. فوالا. بالنسبه لا تيفيا كنجي هنايا كندير ايكال، كنقول اكسل بلي راه بغيت ندير كالكول ايكال لو مونطون اور تاكس فوا 0.2، يعني 20%، وكندير اوكي. كنجي لهنايا كنجيب لو كورسور تتبان ليا هاد لو سيني بلس وكندير ريكوبي تاع ديسمبر. فوالا اوتوماتيكمون كيحسب ليا لا تيفيا. الا جيت لهنايا مثلا دونك لا فورمول هي بي 5، دونك بي 5 هي بي 5 فوا لو طو دو تيفيا. نفس الشيء هنايا مثلا بي 11 فوا 0.2 وكندير اوكي. بالنسبه لو مونطون تي تي سي كندير ايكال لو مونطون اور تاكس بلس لو مونطون تيفيا وكندير اوكي. نفس الشيء كنجي كنسيليكسيوني هادي، كنجيب لو كورسور هنايا حتى كيبان ليا هاد لو سينيو بلس وكندير ريكوبي تاع ديسمبر. اوتوماتيكمون كيحسب ليا المونطون تي تي سي. هنايا نفس الشيء مثلا دونك بي 3 هو بلس سي 3 اوكي. بالنسبه لو توتال كنجي لهنايا كنسيليكسيوني لو شيفر دافير اور تاكس تاع ديسمبر، كنجي لهاد لو سيني ديال صام كنكليك عليه، اوتوماتيكمون كيحسب ليا لا صام ديال الشيفر دافير من جانفيي تاع ديسمبر. كنجيب لو كورسور هنايا حتى كيبان ليا هاد لو سينيو بلس، كندير ريكوبيي وكيحسب ليا لا صام ديال لا تيفيا من جانفيي تاع ديسمبر. الا كليكيت هنايا فوالا صام سي 2 تاع سي 13 او سي 13. فوالا. نفس الشيء بالنسبه لو مونطون تي تي سي دي 2 هو تاع دي 13. اوكي. هادشي بالنسبه لو بروميير طابلو. غادي نجي لهنايا الفاكتور الثانيه ولا ليكزارسيس الثاني، غادي نكليك عليه. دونك شنو فيه هنايا؟ عندي ريفيرونس، لا كونتيتي، ديزينياسيون، لو بري يونيتير اور تاكس، لو بري اور تاكس، TVA، لو بري تي تي سي. الوغ كنجي لهنايا ريفيرونس، كنجي لهاد ار تي يعني ارتيكل واحد، كنجي لو كورسور هنايا حتى كتبان ليا هاد لو سيني بلس وكندير ريكوبي. فوالا. ارتيكل واحد، ارتيكل جوج، ارتيكل 3، ارتيكل 4. بالنسبه ل A2Z01 كنجيب لو كورسور هنايا وكندير ريكوبي بلا ما نعاود كل مره نكتب. كندير هاد الطريقه هادي كتسمى لانكريمونطاسيون. بالنسبه عندي هنايا لا كونتيتي ديال كل ارتيكل، لا ديزينياسيون ديالو هنا اورديناتور، كلافي، اكران، ايتترا. عندي لو بري يونيتير اور تاكس ديال كل برودوي كل ارتيكل. دونك
هنايا غادي نحسب البري اور تاكس. كندير نفس الشيء ايكال لا كونتيتي فوا لو بري اور تاكس، كندير فاليدي. فوالا كنجي لهنايا كندير ريكوبي. فوالا كيحسب ليا اوتوماتيكمون لو بري اور تاكس ديال كلشي. بالنسبه لا تيفيا كندير ايكال مونطون اور تاكس بلس montant prix hors taxe fois 20%. هنايا غادي ندير 20%. فوالا وكندير لو سيني بورسونتاج وكندير فاليدي. كنجي لهنايا كندير ريكوبي. فوالا باش يحسب ليا لا تيفيا ديال كلشي. نفس الشيء بالنسبه لو بري تي تي سي كندير ايكال هنايا لو بري اور تاكس بلس لو مونطون تيفيا وكندير فاليدي. نفس الشيء كندير ريكوبي. فوالا كيحسب لي اوتوماتيكمون بري تي تي سي. مثلا الا جيت لهنايا وكليكيت عليه كنجي لهاد لا فورمول هي او 14 هي او 14 بلس اف 15 بلس اف 15. اوكي دونك هادشي بالنسبه للطابلو الثاني ولا الاكزرسيس الثاني. مثلا هنايا الا جيت ودرت كوبي كولي، ندير كوبي لهاد لو طابلو هذا، ندير كوبي. غادي نجي لهاد فاكتور 3 باردون فاكتور 4 هنايا وكندير كولي لهاد لو طابلو هذا، كندير كولي. دونك مثلا غادي نجي لهنايا غادي نبدل لا كونتيتي. مثلا هنايا غادي ندير 3. الا درت 3 اوتوماتيكمون كيتبدل عندي لو بري، يعني كيتبدل عندي لو بري اور تاكس لا تيفيا لو بري تي تي سي. نفس الشيء مثلا هنايا غادي نبدل مثلا هنا وندير 10. دونك اوتوماتيكمون لو بري اور تاكس كيتبدل عندي بلا يعني ما نعاود ندير نفس لي كالكول. هنايا الا افترض مثلا هنايا باردون هنا بدلت لو بري يونيتير اور تاكس، ندير مثلا 4000 يعني اوتوماتيكمون لو بري اور تاكس كيتبدل لا تيفيا لو بري تي تي سي. فوالا غادي نجي لهنايا فاكتور 3 عندي هاد الطابلو هذا، غادي نجي لا دات غادي ندير ليها اوكوبي. فوالا يعني لو 10 11 2019 لو 11 2019. فوالا بالنسبه لا ريفيرونس نفس الشيء. هنا غادي ندير اوكوبي ارتيكل 1 2 3 4 تاع الارتيكل 10. بالنسبه لو توتال اور تاكس égal le nombre fois le prix unitaire. كندير اوكي. هادي غادي نجي نكبرها شويه هنايا باش تبان. فوالا وكندير نفس الشيء ريكوبي باش ما نبقاش نعاود في لي كالكول تاع 19. اوكي بالنسبه لو توتال اور تاكس كنجي لهنايا كنسيليكسيوني هنايا وكندير سام. دونك اوتوماتيكمون كيحسب ليا لو توتال اور تاكس. الا جيت لهنايا لو توتال اور تاكس هو السوم ديال اف 7 يعني اف 7 تاع اف 16 اف 16. فوالا بالنسبه لا تيفيا كندير ايكال لو توتال اور تاكس هو فوا le taux اللي هو 20%. سي فاسيل ا جوج وكندير اوكي. بالنسبه لو توتال تي تي سي كندير ايكال لو مونطون اور تاكس بلس لو مونطون ديال تيفيا.
كندير فاليدي. فوالا هنايا غادي نجي مثلا نبدل لو فورما ديال لي سيلول. غادي نجي فورما سيلول غادي ندير فورما نومبر. اوكي نفس الشيء بالنسبه لهنايا فورما سيلول غادي ندير نومبر. فوالا دونك هادشي بالنسبه ليكزارسيس الثالث. غادي نجي ليكزارسيس خامس اللي سميتو فاكتور. دونك هنايا عندي هاد لو طابلو فيه لي زارتيكل ام واحد ام جوج ام ثلاثة ام ربعة ام 5. لا كونتيتي عندي هنايا لو بري اونيتي اور تاكس. هنايا خاصني نحسب لو بري ديال كل ارتيكل. كنجي هنايا كندير ايغال لا كونتيتي فوا لو بري اونيتير اور تاكس وكندير فاليدي. اوكي كندير هنايا عوضا ندير كالكول كل ارتيكل كنجي كندير ريكوبيي لا فورمولا هنايا اوتوماتيكمون كيحسب ليا لو بري. بالنسبه لو توتال هنايا كنسيليكسيوني حتى لهنايا وكندير هنا السوم اوتوماتيك وكيحسب ليا اوتوماتيكمون لو توتال. هي السوم 17 هي 17 تال دي 11 هي دي 11. هاد لو مونطون غادي نقسم منه واحد غميز ديال 5%. اذا كندير ايغال دي 12 فوالا كنسيليكسيوني فوا 0.05 يعني 5% وكندير اوكي. لو توتال اور تاكس كيساوي هاد لو توتال غنجي لهنايا كندير ايغال دونك كيساوي لو توتال غادي ناقص هاد الغميز ديال 5% ناقص 56.5 وكندير فاليدي كيحسب ليا لو توتال اور تاكس. بالنسبه لتيفيا 20% ايغال لو توتال اور تاكس ملتيبليي فوا 20%. هنايا غادي نكتب 20 وندير لو سين ديال لو بورسونتاج وكندير فاليدي. بالنسبه لو توتال تي تي سي كندير égal le montant hors taxe plus le montant TVA et je valide. Donc هادشي بالنسبة la facture 5. غادي نجي هنايا facture 6. عندي هاد la facture هادي l'article quantité prix unitaire hors taxe le prix. دونك هنا خاصني نحسب لو توتال نقص منه غادي نقسم منه ليسكوند نزيد ليه التيفيا باش يعطي ليا لو توتال تي تي سي ونابليكي هاد لا كونديسيون هادي اللي هنايا باش يعطي ليا لو توتال نيت هنايا. الوغ كنجي لهنايا كندير اوكي كندير ايغال دونك لا كونتيتي فوا لو بري unitaire hors taxe et je valide. كندير recopier باش يحسب لي اوتوماتيكمون لو بري ديال كلشي. فوالا دونك لو توتال كنسيليكسيوني هنايا كنجي هنايا سوم اوتوماتيك كتحسب لي اوتوماتيكمون لو توتال. دونك هنايا غادي نبدل لو فورما ديال لي نومبر ديال لي سيلول باردون وكندير فورما نومبر اوكي. فوالا نفس الشيء بالنسبه لهذا غادي نسيليكسيوني غادي نكليكي على هاد reproduire la mise au forme غنكليك هنايا اوتوماتيكمون لو فورما ديال السيلول كتبدل. بالنسبه للغابي يعني غادي نقص هاد لو مونطو هذا غادي نقص منه 5%. كندير ايغال هاد لو مونطو هذا غادي نضربو فوا 5% نضربو فوا 5%. je valide هي 750. donc le net commercial hors taxe égale le total ناقص غبي ديال 5%. je valide. فوالا كنعاود نقص منه
لي سكومت ديال 2% دونك إيكال هذا نيت كوميرسيال أور تاكس فوا 2%. فوالا جو فاليد. دونك لي سكومت كتساوي 285. دونك لو نيت فينانسيير أور تاكس إيكال le net commercial hors taxe plus moins l'escompte de 2%. Donc je valide كيعطي le net financier hors taxe. هنا كنحسب ليا égal le net financier hors taxe fois 0,2. je valide كيعطي ليا le montant ديال TVA. Donc le total TTC égale le net financier hors taxe plus le montant de TVA. Ok, voilà, كيعطي ليا le total TTC. Donc قبل ما يعطي ليا le total net هنايا عندي واحد لا كونديسيون. مثلا كنقول ليه عندي هنايا remise de 3%. si عندي هنايا واحد لا كونديسيون si le total TTC اللي هو هذا est supérieur à 8000. بيصير هنا في هاد الحالة هادي il est supérieur à 8000. كيجي لهنا كندير égal. دونك سي هنايا توتال TTC كنكليك هنايا على توتال TTC. إلا هذا كبر من 8000 كندير supérieur. فوالا هنايا supérieur à 8000 كنقول ليه افيشي ليا كندير بوان فيرغول افيشي ليا توتال تي تي سي يعني فوا يعني كندير هنايا هذا فوا 0,03. سينو كندير بوان فيرغول. سينو هذا يعني توتال تي تي سي فوا 0%. كندير هنا باردون je ferme la parenthèse. هنايا خاصني ندير la parenthèse. voilà je valide. دونك عندي خطأ هنايا يمكن غلطت في لا فورمول. دونك هنايا نسيت سي خاصني ندير هنا سي إيكال سي. خاصني لا فونكسيون سي. فوالا سي. دونك كندير فاليدي. فوالا دونك يعني كنقول ليه إلا هاد لو مونطون هذا تي تي سي كبر من 8000 غتعطيه واحد لا غوميز ديال 3%. دونك هاد لا غوميز حسبها ليا يعني سي le montant, le total TTC كبر من 8000 كتاخد le montant TTC كتضربو في 0,03. وإلا كان العكس يعني هاد le montant صغار من 8000 يعني ما كدير والو كدير هنا 0%. دونك le total net égal total TTC moins هاد لا غوميز هاد لا كونديسيون. جو فاليد. اوكي فوالا دونك نتمنى الفيديو يعجبكم. الى استفدتوا ما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم والسلام عليكم.